سلام سلام، ان شاء الله تكونوا كامل بخير. جبت لكم كيفاش جوزت اجواء المولد النبوي الشريف. malgré حطيت الفيديو ديالي هذا شوية retard، لكن حبيت نشارك معكم بعض اللقطات من المولد النبوي الشريف. donc كل واحد واش يقول، واحد يقول لك بدعة ونص يقول لك لا لا، وكل واحد كيفاش يقول. donc احنا والفنا نجوزو المولد النبوي الشريف في العائلة تاعنا، و même temps إحياء ذكرى المولد النبوي الشريف فقط لهذا المنبر. وثانيك راكو تعرفوا إنسان كي يكون في أوروبا يحب يحتفل بالأعياد الدينية والمواسم هذوما للترفيه عن النفس، و bien sûr للذكرى، أيضا للذكرى الطيبة والحسنة فقط. المهم هنايا من بعد ما شفتوا فيديو، انا اول حاجة بديتها حطيت اللحم ديالي يتقلى في شوية تاع الزبدة وشوية تاع السمن والزيت، حمصته مليح bien، حطيت له les épices حمصتهم تاني، مرقت وحطيت الفريك ديالي. واللي يحب شوربة فريك ب les détails يروح للقناة تاعي راح يلقاها. انا شوربة فريك كيت غير بهذا الفنيجل، قسمه تشد لي شوربة واحد اليومين. وهذيك الحبيبة تاع البطاطا اللي كنت حطيتها رحيتها كذلك وحطيتها مع فلفل تاع الحار. وانتم ديروا الشوربة كيما تحبوا، انا ما نديرها يا باللحم يا بالدجاج ولا خلطوا. هنا تاني درت des boulettes صغار تاع la viande hachée، في الفيديو يبانو شوية كبار بصح هما بزاف صغار. وتانيك حطيتها مليح على كيما نعرفوا الطنجره تاع الطين ولا القدرة، كما نطفي الفرن تاعها يقعد. هنا انا تعلمت حاجة من عند ماما الله يرحمها وجدتي الله يرحمها، بعد ما طيب الشوربة نطفيو عليها، نعاودو نحطو كامل les épices اللي حمصنا بهم، كي طيب نعاودو نحطوهم نفسهم. وهنا juste درت هذاك ال viande hachée مع حبيبات تاع البصل، قليتهم مليح، زدت لهم بعد ما طابوا بردوا مليح، زدت لهم حبيبات تاع الفرماج، درت شوية مع شوية فرينه باش نغلق الديول ديالي، درتهم كي صامصه ودرتهم كذلك مدورين. هنا تاني رحت درت مغرفه تاع الزبدة وشوية تاع الزيت وقليت هذوك الجناحتين اللي كانوا عندي، ودرت حبيبه تاع البصل وزوج حبات تاع الثوم، حمصت مرقت، من بعد طفيت عليهم. en attendant درت les boulettes تاع viande hachée بصدر تاع الدجاج نفس les épices. من بعد هنايا juste نوجد الشلاضه ديالي تاع ال macédoine، ومن بعد juste تانيك préparé تها حطيتها تبرد. juste نوجد الطابله ديالي كيما راكم تشوفوا. هنا préféré ت حاجة في ال blanc بال noir وزدت كاسيت معاها ال doré كيما راكم تشوفوا هنايا. بديت في la préparation تاع la table بعد ما كملت طيبت كامل وفحفحت روحي bien sûr وفحفحت داري. بديت في la préparation تاع la table راكم تشوفوا كيما راكم تشوفوا هنا la décoration، درت un petit décoration وبداو يجوني الافكار غير بشوية. donc هنايا عجبتني هاد l'idée تاع الطابله، شغل كانت تحفة فنية بزاف، عجبتني la table، عجبتني الطابله اكثر من الماكلة بكل صراحة. بعد ما كملت juste هنا لبست الجبادور تاعي خفيف ظريف كل واحد واش يقول له، وزدت هذا ال sabot ديالي كانوا جابوه لي من الجزائر، هذا عزيز بزاف عليا. وهنا كيما شفتوا بعد ما درت خماري هنايا باش نصور لكم فقط. وهنا بعد ما كملنا اتعشينا وجدت طابله، شوفوا لي هذيك الشلاضه تاعي تاع ال macédoine جات بالطبع تقوشي la tarte. هنا حطيت حاجة خفيفة كيما نقولوا خفيف ظريف، شريبه الله الله، شلاضه بوراك وشطيحه تاع الدجاج ب les boulettes ولا متوم بالجناحتين. هنا درت الفيلم تاع الرسالة وبسم الله ما شاء الله. انا دايما نحب نتفرج قصص الانبياء والرسالة كل يوم، ماشي غير زعما في الموالد، في المولد النبوي ولا في الاعياد، انا قصص الانبياء نتبعهم بزاف. هنا نقول لكم مولد نبوي شريف. بعد العشاء جات السهرة طيبت فيها الاكل طبعا انا والزوج الكريم. بديت ن préparer في الطابله تاع لاتاي بعد ما غسلت bien sûr الماعن وكامل تاع العشاء. بديت حطيت هنا الكيسان، وهنا كانوا عندي شوية مكسرات زدت حطيتهم، اللوز مالح وشوية كاوكاو تراس كيما نقولوا، والفانوس الله الله بالطبع يحلي المايده ويحلي السنيوه. الحنة bien sûr ما ننساهاش، انا الحنة j'adore الحنة. وشريت هذوما ما على باليش واش يقولوا لهم، المهم هذوك لي شارو. وشريت شوية نوالات تاع les couleurs، هذا ما كان باش نحيي الطفولة تاعي. انا غير هادو اللي كنت نديرهم في الطفولة تاعي، sinon نخاف حاجة واحدة اخرى نحارب كامل. انا عندي هادوك ما existi وش وما نحبهمش بزاف، وتاني كنخافهم. هنا juste ندير الطمينه كيما نعرفوا الطمينه، انا درت الجوز واللوز طمينه، وهذا الطبيسي تاع الطمينه. و les dragées عندي زوج انواع، كانوا تانيك جابوهم لي من الجزائر، وتانيك الطمينه الكسرونه والزبده تاع لابيل. الله الله يا عليك يا لابيل بالطبع. هنا بعد ما ذوبت الزبدة والعسل juste حركتهم مليح، خليهم واحد 10 minutes باش تطلع لهم هذاك ليدام، ونعاود نحرك. وهنا كيما شفتوا راني نديكوري في الطمينه ديالي، وانا نموت على الطمينه. انا الطمينه تقريبا ناكلها كل يوم، نحبها بزاف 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 نحبها، ونرشها ونعطرها بالطبع شوية تاع القرفه. وبديت نحط السنيوه ديالي تاع العتاي بالصحة والراحة. وهنا كان عندي شوية كاطو في النص حطيتهم في la pâtisserie كنت طيب في الدار. انا نقول لكم بصحتكم، شهيتكم في الجنة ان شاء الله، سهره ممتعة ليا وليكم، ان شاء الله تكونوا ديتوا افكار. تقدروا ديروا سهره زوجيه ولا سهره مع ولادكم، ولا في اي مناسبة تكون عندكم، تقدروا ديروا طاولة هكذا بالطبع، ولا في ال week-end كي تلموا تكونوا قاعدين هكا، ولا مع الاطفال تاعكم ولا الزوج ان شاء الله. تاني كذلك تقدروا ديروا طاولة هكا. ادعوا لي معكم ربي يرزقني بالذريه الصالحة ان شاء الله ليا ولجميع امه محمد، كل واحد وحده محرومين من الذرية الصالحة ليا وجميع المؤمنين. هنا نقول لكم سهره ممتعة والى اللقاء. هنا كنت انا والزوج الكريم نلعبوا بشوية نوالات وشوية هذوك ما على باليش هذو واش يسموهم. هنا باش نحيو برك انا والزوج الكريم، نحبوا نسترجعوا الطفولة تاعنا. ونقول لكم سنة في الملتقى إن شاء الله مع فيديوهات أخرى. ربي يحن عليكم ويحن علينا إن شاء الله، ونتلاقاو في ساعة الخير. سلام. وهنايا بديت بالحنة، الله يحن عليكم، بسم الله بديت وعلى النبي صليت.